Les pâtissières كملوا الخدمة ديالهم في الوقت، داروا المشكلة وداروا القبة بالشوكولا كآخر تحدي لتقنيات فن الحلوجيات اللي راح تحكم فيه اللالوزة مع الشيف مهدي. هاد الخدمة جميلة. اللالوزة والشيف مهدي راهم جايين يذوقوا وينقطوا هاد القبب المشكلات وبتخبيه. خرجوا شباب لوزة. ايوي خرجوا ما شاء الله، خرجوا شابين. ما ça va، je suis contente، راني فرحانة. Pour une fois. Façon الله يبارك غيساو les dômes تاعهم. نهضروا شوية على المشكلة. Alors واش لازم ما نكثروش البيض، كي نديروا البيض نزيدوا شوية مزهر باش تقعد ليه على حبه. الحاجة الثانية لازم تجي شوية شاده روحها la farce تاعنا، ياك تجي شوية شاده روحها. حنا كنا نديروا المشكلة بالنقاش، هاد الخطا كي عندنا finale عطيتها لكم انا tendance والشكل جديد. Mais يعطيكم الصحة quand même، bravo. لالوزة الشيف مهدي، هيا بسم الله. اللي دارت هاد ال dôme راهي واقفة très très bien، شوية تشققات راهم في الطرف. اللي مكسرة. C'est fait exprès. لا c'est pas fait exprès. C'est fait exprès باش تجيش. هذه سميه، انا وراي سميه. Heureusement ما كانش. باينة مكسرة. مكسرة لصقوها، لصقوها même pas كنتو تلصقوها بشي شوكولا. المهم المشكلة تانيت طيبة بيضة على قنيها. المشكلة ما لازمش نحمروها من الفوق، لازم تقعد بيضة تعسل، هي تبان معسله. ان شاء الله الذوق يقعد بنين. انا راني نشوف بلي ال dôme مكسر، c'est dommage، بصح المشكلة شابين بزاف، vraiment le décor très bien fait، la régularité شابه. J'ai hâte نذوق، مالا هيا نذوقو. الحاجة اللي حبيت نقولها لكم، قلت لكم يعطيكم الصحة parce que خدمتوها في وقتها، ما déformات ما شدتش الشكل ماشي شباب. تعسل على قانيه راهو معسله كيما يلزم الحال. اللي حبت تعسلها plus تخليها تقعد ربع ساعة نص ساعة، mais هاد التعسل انا je préfère هكذا. وال goût تاع الجوز نحسو به très très bien. يعطيكم الصحة. انا le goût عجبني بزاف، franchement فرحتوني، jamais ما حسيتش l'émotion هذه ملي بدينا في التقليدي. وكان بديتو من الاول هكذا. بصح vraiment le goût شباب معسل، ماشي حلو بزاف، برافو. اما لا يتحاسبكم القبة والمشكلة اللي هي جاية، تفضلوا. اللي خدمتها القبة كمان نقول يعطيها الصحة parce que le dôme تاعها راهو واقف malgré que خشين شوية، لكن المشكلة اني شايفتها طيبة شوية بزيادة والرقيقه هي تحب تكون شوية عالية، والورقة تاع ال décoration اني نشوف فيها خشينه. ان شاء الله الذوق يكون حاضر. واش رايك وليدي العزيز؟ لا لوزا شوفي le dôme il est bien arrondi، حاجة شابه. Dommage ما نشوفوش les détails تاع les traits تاع الشوكولا، والمشكلة طيبة فوق زيادة، و les décors خاصها la finesse. نذوقو؟ يلا يلا. صح الجوز انا نحسو به مليح مليح، لكن العجينة ثقيلة وخشينه ونحسو به ماشي معسل مليح. ساره ولا واش قال مهدي؟ انا le goût عجبني، بصح صح نحسو العجينة شوية خشينه، بصح le goût عجبني Parce que فيه الجوز. فيه الجوز. Voilà. وكنت حسيته طيب بزاف، بصح le goût تاع هذا الطياب عجبني. لالوزة واش تقولي على هذه القبة؟ نقول قبه بنص مشكلة. يعطيك الصحة. الله يسلمك. جوزي مقابلاتك قوجة قبة. هذه القبة مخدومة بالطبع والشان، la finition حاضرة. لا لا مهدي؟ صح. والمشكلة اللي نشوفها différente على المشكلات الأخرين يا درا، دوك نطلعوا عليها نشوفوها. أنا le dôme عجبني بزاف بزاف، لو كان درتو كيفاش ديروا pour avoir quelque chose de très régulier, c'est que تسخنوا une place, une poêle ولا في النار, vous prenez votre dôme, vous le tournez jusqu'à avoir la même hauteur تاع le dôme. كون نشوفوا المشكلات ماشي كيما تاوعك لالوزة. ماشي كيف كيف c'est vrai، لكن كل وحده والشكل ديالها. L'idée تاعها. Voilà و l'idée تاعها. المهم l'idée تاع المشكلة كاينه. Mais بصح حنا قلنا لكم بلي لازم وريدات من الفوق وكامل. هذه خيرت la simplicité في الديكور تاعها، عندنا la régularité، حاجة مليحه. طيبين ملاح. طيبين très bien. Beaucoup. يلا. هاد المشكلة عندها الذوق تاع المشكلة تاع الصح، وكان عسلتوها شوية بزيادة راح تكون خير وخير، لكن البنه تاع المشكلة كامل راهي حاضره. يعطيكم الصحة. لا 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 مهدي. صح، انا لوزا مانيش موالف ناكل بزاف le traditionnel كان على بالك، ومانيش موالف نكمل كاطو واحد، بصح اليوم نقدر نكملو entièrement parce que بنين بزاف. Merci beaucoup.